أمن الطرق طرح سيارة جديدة فيها خاصية رصد المخالفات عن طريق السنسر هذا، الكاميرا اللي تشوفونها داخل السيارة. الكاميرا طبعا ترصد السيارات المتجاوزة السرعة القانونية، وترصد السيارات اللي تتجاوز الخط الأصفر أو الأكتاف. الرصد آلي طبعا، ومباشرة تجيك رسالة المخالفة. السيارات طبعا أو بإمكان الجهاز هذا أنه يرصد 10 مخالفات في صورة واحدة. طبعا تم تفعيل السيارة هذه في الطرق التالية: طريق القصيم الرياض، طريق الرياض الطايف، طريق الدمام الرياض، طريق مكة المدينة، وطريق جدة مكة أيضا.